السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. حنا عاد دابا عاد ودرينا الحال، عاد خرجنا. قالت لك المهم جينا غادي لطريق الحداده، حنا نفوتوا على اسواق السلام. قالت لك اختي راهم دايرين المعرض، جينا ندخلوا لقينا عاد مبلع. شحال الساعه؟ راها 11 قل، oui قولي راها 10 58 دقيقه. ايوا لقينا مبلع في النهار، ما نيشان في النهار ما نقدروش نخرجوا، الصهد. ودابا في اللي عاد خرجنا كلشي لقيناه مبلع. ايوا خليكم معنا، غادي نمشيو لطريق الحدود نديو الدراري شوية يلعبوا. وبغيت نطلع لكم هذا الفيديو نشوفكم كي راكم دايرين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده، ونتمنى تكون العطلة ديالكم فوتينها في صحة وعافيه، وكل الامور ديالكم تكون على ما يرام. يلا خليكم معنا في هذا الفيديو، شوفوا شنو غادي نديرو هاد الليله، ماشي هاد العشيه، هاد الليله، راه الليل. حنا دابا غاديين في الحداده، هذا الحي الصناعي. النبضه ديال الحي الصناعي هذا. حتى انا دركي بنتي راها تسوق وانا راني نصور، واخيرا لقيت اللي يسوق بيا. الله يحفظها ويحفظ كاع الوليدات يا رب. هاد الجهة منا كانت خاويه، هادي واحد 4 سنين ولا 5 سنين كان كلشي خاوي من هنايا. بان لي بناو ديور، العمارات، القهاوي، هاد الجهة كانت خاويه. طلع لها الزاج، لها البرد، داك البرد. فالحقيقة هاد الايامات وجده في الليل كتكون مبرده بزاف بزاف، حتى في الدار حنا كنحلو السراجم والله الا زعما واحد الهواء كيدخل، الجو زعما برد الصراحه. اما الايامات الاولى ديال شهر 8 بدي فوتناها كان الصهد بزاف وجده. ديري la clim وخدك، ديري la clim تبقى الدار الصراحة غير تشعلي البوطه طيبي شي حاجة صافي الدار تحمى. دوزنا ايامات صعيبة الصراحة انا في وجده، الحرارة بزاف. هذه دار النسيم حنا فايتين عليها، راه معجه، راه غير بخور ديال الشوا ديال فهمتي، معجه بخاخن الصراحة فيها الصداع بزاف. المهم هذه دار النسيم كما قلت لكم، هذه فونتانا يا حسرة كانت عاد حلت كنا نجيو لها بزاف. وهذه واد الذهب، هذه واد الذهب. رحنا وصلنا دابا لل quartier، سميتها الكارتينغ هذه؟ ما عرفتش كي سميت الكافي هذا لطيف؟ جينا لها شحال من مرة ولكن مانيش عاقلة الصراحه، مانيش عاقلة على السمية ديالها. المهم زين ليه شوفوا حدا هذا. قولي عرس قولي ماشي، زيدي نيشان زيدي نيشان تدغوا. قولي عرس قولي ماشي. المهم هذه هي الحداده، بتجي غير بلاتي دورتي يا توب كارت، حنا سميناها غير الكارتينغ تاع توب كارت. ايوا يبان لي داير فيها الموسيقى يا لالا، بحال اللي غادي ندخلوا لشي عرس. يلاه معانا حتى نتوما تفوجوا بعويناتكم. خصني تبان لي عامرة، شوفي الفوق حتى الفوق عامرة. يلا تشودو of course. يلا ودا حنا نهودو نمشي stationner. OK المهم حنا غادي نهودو ولحقات الوالدة باش تمشى وبنتي تمشي stationner وتتبعنا. قعدي معاها لطيفة صافي. هنايا ولقينا الناس جالسين بزاف، ما لقيناش فين نقعدوا. مشينا باش نديروا الدراري هنا باش نديروا الكارتينغ عاوتاني التور. ولادي ما قدروش ولادي عرس. الله يستر القشيان. القهوة الكارتينغ باش ولادي، مهم بغينا ندخلوا بلاصة نجلسوا ولادي يلعبوا، ولكن ما نقول لكمش عامرة عامرة، ما تلقاش تحت رجلك. ولادي قلت لهم ديروا التوب على الاقل لعبوا ونمشيو، الا نبقاش نقعدوا هكا لعبوا ونمشيو. قلت لهم ديروا التوب باش ما نديروش التوب، يعني ما يقدروش يديروا التوب، ما يقدوش الزحام بزاف والصداع والموسيقى مجهده مجهده مجهده. المهم الحباب دابا حنا ولينا رجعنا وغادي نمشيو كي سميت هاد القهوة اللي شفتو. حنا ولينا هادي دار الناسين، غادي نمشيو للرياض، ياك الرياض. داخلين الواد الذهب اللي فيها شوية الكار بعدا، حتى هي عامرة ولكن شوية فيها الماء. غير بلاتي بلاتي ندخلو شي بلاصة فين نستاسيونيو. I like that one. Like this. OK بسمة غادي كاع تركبي فيهم، غادي كاع تركبي فيهم. OK. Yay! Excited ها؟ Yeah, I'm so excited. I love you so much. I love you too بسمة. Wow. Look how much. فعلا هاد البلاصة فيها شوية ديال الهدوء. جينا شمن طاجين جاية كبير. كاين هنايا هادي باش القمص، يقولوا لك القمص ياك. I want that one. المهم هادو طواجن يبان لي، وهذا الشوا شوا دوا. يلا اختي الطواجن يا اختي، الهمه ديال المغرب، الهمه المغربية. اتاي fries. راكي تشوف. بس ما في ديات روح. ايوا الحباب احنا جالسين هنايا زعما الصراحة الجو بارد وال calme شوية، وخاصة كاين الدراري كيلعبوا. زعما الصراحة ما كاينش داك الدريز بحال اللي كنا لهيه هذيك، زعما غير دخلنا والله انا بعدا راسي بقى يوجعني. ولادي كانوا ميتين باغي يديروا الكارتينغ، ومن كسميتو من الناس بزاف والصداع ما بغاوش، قالوا لي ما نديرش. هما يموتوا على الطوموبيلات، يركبوا يموتوا عليهم، ما بغاوش يركبوا. ايوا حنا جلسنا هنايا في سميتها والذهب الصراحة ال calme تا الماكلة زينة. ايوا حنا مبردين، وخليكم معنا يا الحباب تنمشيو للدار ونسمعكم الفيديو ان شاء الله بحول الله.